الخير، مساء المحبة على عيونكم يا أحلى ناس. سمعوا الجديد، هذه البصرة صارت عالمية. هاي البصرة صارت عالمية، تخبلها لمتنا الخليجية. هاي البصرة صارت عالمية، تخبلها هاي لمتنا الخليجية. ايد بيد اذا نمشي سوية، امي تهوس بالشيلة العراقية. طبعا الاغنية قريبا تنزل، جدا قريبا، اسمها هاي البصرة صارت عالمية، من كلمات علي ستار والحان قبس يوسف وتوزيع عزيز ثامر و mix و master طيف عادل. والاغنية قريبا تنزل ان شاء الله. هذه البصرة صارت عالمية. تحياتي لكم، ربي يحفظكم ان شاء الله حبايبي القلب. طبعا الاغنية ان شاء الله تنزل لو اليوم لو باكر، بس اكثر شيء باكر. نجهز بيها بالمونتاج والتصاميم الحلوة. بعض من التعليقات اجتني وكتبوا لي، قالوا لي: محمود، انت نزلت اغنيتين، واحدة كانت اعلان الزين العراق والثانية انت والشاعر الاستاذ كريم العراقي، وهذه الاغنية الثالثة نزلت ثلاث اغاني. العراق يستاهل مو ثلاث اغاني، والبصرة تستاهل مو ثلاث اغاني. يعني انا ايش عندي مثلا غير البصرة، غير ولايتي؟ كاس الخليج بيها، ودا نشوف التنظيم، ودا نشوف الجمهور اللي اكثر من رائع، وتفاعله ويا كل الخليج، يعني مو بس ويا العراق، مو بس ويا المنتخب. انا ما شايف يعني بحياتي كلها ما شايف مثلا لعبة العراق ومثلا دا يلعب هسه مثلا لعبتنا ويا اليمن، وبنفس الوقت كانت غير لعبة، يعني الجمهور حاضر للمنتخب العراقي وحاضر للغير منتخب. يعني انا صراحة بحياتي ما شفته، يعني ماكو هيج تنظيم، ماكو هيج جمهور. والله الجمهور خلى على راسي. والبصرة، اخ يا البصرة، اخ يا البصرة، ايش كثر احب البصرة. والله مو لان ولايتي، بس انتم شفتوا بعينكم البصرة وطيبة البصرة وكرم البصرة. يعني ايش ما احكي قليل. فانا افضل يعني ثلاث اغاني، بس ثلاث اغاني؟ المفروض انزل 100 اغنية على البصرة وقليل حق البصرة. تقولوا لي ثلاث اغاني، شنو ثلاث اغاني؟ ثلاث اغاني المفروض انزل فد 1000 اغنية. يعني والله بعض من العالم يكتبوا لي: انا محمود انت ما قصرت. لا والله، انا ايش ما اسوي بحق العراق وبحق البصرة وبحق هذا الافتتاح وبحق كاس الخليج انا مقصر. سويت الافتتاحية مال كاس الخليج، وقبل الافتتاحية مال كاس الخليج كنت انا بالبصرة اسبوع كامل اصور على مود التصوير مالتي مال الاغنية مال هلو عيني مال زين العراق، وبعدين جيت الافتتاحية، وبعدين سويت الاغنية انا والشاعر الاستاذ كريم العراقي. ف لوش ما اسوي قليل بحق بلدي. اي والله يستاهل. دا تشوفون انتم الفرحة، دا تشوفون الجمهور.